بونسوار ميز امي ايه كومون سافا. يا رب تكونوا بألف خير. النهارده هنحل مع بعض توجيه اللغة الفرنسية لأولى ثانوي، وده طبعا من الحاجات المهمة جدا ان لازم بيجي منها الامتحان. تعالوا مع بعض. أول حاجة هتكتب كده مروة عزب سامبل فرنسي، وتختار من البلاي ليست سينيور 1. هتلاقي هنا موجود عندك 5 فيديوهات من 1 لغاية 5. دول كلهم شرح المنهج كله بتاع تانية الترم التاني لأولى ثانوي. مهم جدا ان انا اقول لك الكلام ده، وفي الاخر هتلاقي عندك التوجيه نازل فيه اسئله كتير جدا. انا انصحك ان انت تطبع التوجيه وتحله، لان طبعا ده يعتبر مراجعه شامله، وكمان دايما بيجي منها الامتحان زي ما قلت قبل كده. نبتدي مع بعض ونقول بسم الله. عندنا مجموعه من الدوكيومون كذا واحده، تعالوا نقرا مع بعض. توماس إليف أو ليسي لو سيال، يعني توماس بيكون تلميذ في الليسي اسمها لو سيال ا باريس، في باريس. il aime beaucoup son lycée، هو بيحب الليسي جدا. il va au lycée 5 jours par semaine، هو بيروح الليسي 5 ايام في الاسبوع. c'est un garçon super dynamique، يعني هو ولد super dynamique يعني نشيط جدا. le basket est son sport préféré، الباسكت هي رياضته المفضلة. à la récréation في البريك il parle beaucoup avec ses copains، هو بيتكلم كتير مع زملائه. le week-end، وفي الويك اند c'est le samedi et le dimanche، ده يوم السبت والأحد. il reste à la maison avec ses parents، هو بيقعد في البيت مع بارون، مع مامته وباباه. تمام. طيب ce document décrit un élève en France، يعني الدوكيمون ده بيوصف او بيتكلم على تلميذ في فرنسا. ليه؟ لان هو اوريدي موجود في مدرسه لو سيال فين؟ في باريس. توماس ايه بافار. عرفنا منين ان توماس بافار؟ لان هو parle beaucoup avec ses copains، بيتكلم كتير مع زملائه. توماس بريفير، بيفضل ايه؟ جوي او باسكت، بيفضل اللعب باسكت، بيلعب باسكت. لو فوندردي ا 10 يعني الساعة 10 الصبح يوم الجمعة. توماس ايه؟ توماس بيكون موجود فين؟ بيكون موجود او ليسي. ليه؟ لان الويك اند بتاعهم السامدي والديماش، السبت والحد. يلا الدوكيمون اللي بعده بيقول بونجور جو مابيل سامي، صباح الخير انا اسمي سامي. جي 15 عندي 15 سنه. جو سوي إليف او ليسي السلام، انا بكون تلميذ في الليسي السلام جيزه، في الجيزه. جي دو كوبا، عندي 2 زملاء، ماريو و بيير. ماريو 16، ماريو عنده 16 سنه. il aime les maths et l'art plastique، يعني بيحب الماس وبيحب الفنون. بيير 17 ans، وبيير عنده 17 سنة. il adore le sport، هو بيحب الرياضة جدا. il n'aime pas le français، هو مش بيحب الفرنسي. moi بالنسبة لي أنا، اللي هو سامي بيتكلم عن نفسه وبيقول j'aime le français mais je n'aime pas les sciences، أنا بحب اللغة الفرنسية ولكن أنا لا أحب العلوم. ce document parle de 3، بيتكلم على ايه؟ على de 3 élèves، بيتكلم على 3 تلاميذ طبعا. سامي دو كوبان، سامي عنده 2 تلاميذ. ماريو ام لي مات، ماريو بيحب الماس والارت بلاستيك المات. وبيير ديتست لو فرونسي، طبعا لما بقول جو نام با او il نام با يعني ديتست، نفس المعنى. سالو دي دوكيمون اللي هو اللي بعد كده. سالو جو مابيل شادي سمير، انا اسمي شادي سمير. جابيت افيك مون بير، انا اعيش مع ابي. ما مير امي. مون فرير اخويا. مون فرير علي، اخويا علي. اي ما سور منى، واختي منى. او كارتيه في حي. لو جارديان بلون، الملاك الابيض، هو اسمه لو جارديان بلون، الحارس الابيض او الحارس الابيض. مون اونكل عمر، وعمي عمر. ابيت ديفون نوتر ميزون، بيعيش امام منزلنا. avec ses deux filles ريتا et روزا، مع بناته الاثنين ريتا وروزا. elles sont jumelles، هما الاثنين بيكونوا توأم. جمال يعني توأم. j'aime beaucoup mon grand-père، بحب قوي جدي فريد، جده اسمه فريد. et ma grand-mère سلوى، وجدتي اسمها ايه؟ سلوى. ils ont des visages ronds et bruns، عندهم وشهم مدورة. et brun يعني سمر. des cheveux noirs، وشعرهم اسود. et de petits yeux bleus، وعينين صغيرة لونها ازرق. تمام. دول كده الجران اي بارون. والقطعة دي جت قبل كده على فكرة السنة اللي فاتت. dans ce document، في الدوكيمون ده شادي بريزونت سا فامي، شادي بيتكلم على عائلته. لو فرير دو شادي سابيل علي.
ريتا طبعا يعني اخو شادي اسمه علي. ريتا لا كوزين دو شادي، ايوه هي بنت عمه، هتبقى هي لا كوزين. لي جران بارون الجد والجده اون دي شيفو نوار، عندهم شعر اسود. وما ننساش ان كلمه شيفو تعتبر ايه؟ جمع مذكر ماسكولا بلوريال. عندنا بعد كده مجموعه من الشوازين نركز فيها لانها كويسه جدا جدا. اول حاجه عندنا تا سور تو دوموند تا ماتير بريفيري، اختك بتسالك ايه هي الماده الدراسيه المفضله بتاعتك. تو دي انت هتقول سي لا جيوغرافي وجادور لو فرونسي. تمام، طبعا انت ليك اختيارين صح في كل ايه سيتوياسيون. ton professeur te demande يعني المدرس بتاعك بيسألك quels sont les objets de la classe، ايه هي الادوات اللي موجودة في الفصل. tu دي انت هتقول le bureau المكتب، والhorloge اللي هي ساعة الحائط. بعد كده عندنا ايه ton ami te demande صاحبك بيسألك à quelle heure arrives-tu au lycée، انت بتوصل امتى للليسيه. tu دي انت هتقول j'arrive à 8h بوصل الساعة 8 او à 7h30 du matin الساعة 7:30 من الصباح. Tu demandes à ton copain تسأل زميلك combien de cours il a le jeudi، هو عنده كام حصة يوم الخميس. دي هو بيقول 2 cours de maths et 3 cours de français، حصتين ماس وثلاث حصص ايه فرنسي. تمام، وكمان جي 5 cours le jeudi، عندي 5 حصص يوم الايه يوم الخميس. Ta petite sœur اختك الصغيرة te demande بتسألك le dictionnaire c'est quoi، ايه هو الديكسيونير ده. الديكسيونير طبعا يعني ايه؟ يعني قاموس. tu دي انت هتقول un livre qui donne des définitions، كتاب يدي définition يعني تعريفات. و c'est un livre avec des traductions، ده كتاب مع الترجمة. traduction يعني ترجمة. tu demandes à ton ami le nombre de terrains de sport au lycée، بتسأل صاحبك على عدد الملاعب الرياضية اللي موجودة في الليسي اللي عندك. tu دي انت هتقول له il y a un seul terrain، في تران واحد، او 4 terrains de sport، يوجد 4 terrains de sport. ton ami te demande quel est ton jour préféré، صاحبك بيسألك على يومك المفضل. tu دي هتقول له dimanche وجودي. tu t'informes sur les objets dans le CDI، تسأل على الأدوات اللي موجودة في ال CDI. طبعا احنا خدنا الرموز دي كلها في الفيديوهات اللي بتاعة شرح المنهج. هتقول il y a quoi au CDI، موجود ايه في الCDI، او هتقول qu'est-ce qu'il y a au centre de documentation et d'information. centre de documentation et d'information يعني سنتر المعلومات والايه والوثائق، يعني ممكن نقول مكتبة إلكترونية. tu demandes à ta copine l'heure، دي بتسأل صاحبك على صاحبتك أو زميلتك أو زميلتك على الساعة. هتقول لك إيه 10h15 du soir. ناخد بالنا جدا من الجزء ده، مين اللي بيقول؟ هي اللي بتقول ولا انت اللي بتقول؟ هي بتقول 10h15 du soir، الساعة 10:15 مساء. il est 7h du matin، الساعة 7 صباحا. ton père te demande où vas-tu pour manger au lycée، بتروح فين علشان تاكل الليسيه؟ باباك اللي بيسألك هتقول له au self service او je vais à la cantine، بروح الكانتين او بروح السيلف سيرفيس. ويعني سيلف سيرفيس يعني المكان اللي بناخد فيه اللي هو الفود كورت. تمام. ton professeur te demande quelle partie du corps on utilise pour manger، بنستخدم ايه انهي جزء من الجسم للاكل. المدرس بيسألك بنستخدم لا بوش ونستخدم لا مان، تمام، اليد والفم. ton ami te demande de décrire le physique de ton père، يعني صاحبك بيسألك انك توصف له الصفات الجسدية لباباك. هتقول له هنا mon père est grand، بابايا بيكون كبير. وايه ليه مانس، ناخد بالنا من الصفات الفيزيك يعني الجسدية. تمام. غير الكاركتير اللي هي الشخصية. ta sœur est sportive، اختك رياضية. دي هي بتقول جام لو باتان ا جلاس، الباتان ا جلاس يعني السكي، رياضة السكي او التزحلق على الجليد. وهنا هي برضو قالت ايه جادور لو سبور. خدنا بالنا من دي هي اللي بتقول. ton ami te demande qu'est-ce que tu fais pendant les vacances، صاحبك بيسألك بتعمل ايه اثناء الاجازات. دي انت هتقول جيكوت مي شانسون بريفيري، انا بسمع الاغاني المفضلة. وجو في الا مونتاني، بروح للجبل. en classe في الفصل tu trouves ton stylo، انت لقيت الستيلو بتاعك. دي هتقول ايه؟ هتقول c'est mon stylo، ده القلم بتاعي، او il est à moi، ده ينتمي لي او ده بتاعي.
ton ami te demande le sport préféré de ton grand-père. صاحبك بيسألك على الرياضة المفضلة لجدك. tu dis انت هتقول له la natation السباحة. il aime le tennis. un ami te demande صاحبك بيسألك le cousin c'est quoi. ايه هو الكوزان ده؟ هتقول له c'est le fils de mon oncle يعني ده ابن عمي، او c'est le fils de ma tante او ده ابن خالتي. tu décris les lunettes de ta copine بتوصف نظارات زميلتك او زميلتك. هتقول ايه؟ هتقولي ايه؟ elle porte des lunettes rouges هي حاطه نظارات حمراء او لابسه نظارات حمراء. elles sont bleues هما بيقولوا bleu. ما ننساش ان كلمه لونات دي جمع مؤنث. tu demandes à ton ami le nombre de ses sœurs بتسأل صاحبك على عدد اخواته. deux petites sœurs بين 2 اختين صغيرين، او j'ai 3 sœurs عندي 3 اخوات. tu demandes à un ami de quoi il a besoin pour lire une histoire بتسأل صديقك هو محتاج لإيه عشان يقرأ قصة histoire. il dit هو بيقول ده رومان رواية، أو دون BD اللي هي الباند ديسيني، تمام، اللي هي القصة المصورة أو اللي هي فيها صور وفيها كتابة مع بعض. ton ami te demande le TNI c'est quoi. صاحبك بيسألك إيه هو TNI. ايه هو؟ هتقول سي ان اوبجي دو لا كلاس ده شيء من اشياء الفصل، او سي ان تابلو نيوميريك انتر اكتيف ده يعني اللوحه الرقميه المتطوره، او احنا برضو كنا واخدين التي ان اي دي اللي هو تابلو كده متطور، تمام. عندنا tu demandes à ton camarade بتسأل زميلك pourquoi on utilise l'atlas بتسأل زميلك ليه احنا بنستخدم الاطلس. دي هو هيقول pour dessiner une carte de France عشان نرسم خريطة لفرنسا، أو pour étudier les cartes des pays أو علشان نذاكر خرائط البلاد الدول. tu demandes à ton camarade بتسأل زميلك pourquoi on utilise دي قلناها. طيب tu demandes à ton camarade بتسأل زميلك pourquoi on utilise le dictionnaire بتسأل زميلك ليه بنستخدم الديكسيونير القاموس. قال لك pour chercher des définitions علشان ندور على مصطلحات، أو pour traduire un texte أو علشان نترجم قطعة. ta sœur exprime son goût يعني أختك بتعبر عن ذوقها أو بتعبر عن ميولها. قال دي طبعا أول حاجة ناخد بالنا إن إحنا لما تيجي بنت تتكلم على نفسها هتقول لك إيه؟ هتقول لك جم او ادور. طالما بتقول لك الجو جم لا ليكتشر بحب القراءه، او الادور او اسفه هتقول لك جو ديتست لو اس في تي. طالما هي بتقول هنا يبقى الادور جم لا ليكتشر وجو ديتست، تمام. ناخد بالنا من المساله دي. tu demandes à un ami ce qu'il y a au CDI بتسأل صاحبك ايه اللي موجود في CDI برضو اللي هو Centre de Documentation et d'Information، صالة الوسائط والمعلومات اللي لسه قايله عليها من شويه. موجود فيها دي ماجازين ودي رومان، يعني مجلات ورومان هي الروايات. عندنا مجموعة من الشوازي مهمة جدا جدا، مشكلة كده كلمات على جرامير على كل حاجة، نركز مع بعض لأنها فعلا هتنفع جدا. عندنا هنا تشويا، انت عندك combien de cours de maths le mardi، عندك كام حصة ماس يوم الثلاث. بعد كده quelle matière préfères-tu، انت بتفضل انهي مواد دراسية، وناخد بالنا ان ماتيير كلمة جمع مؤنث عشان كده هناخد معاها كال دي. ce bracelet est à ma sœur، السلسلة دي بتاعت اختي، و سي ال وده ضمير تأكيدي بيعود عليها، دي بتاعتها سي ال. سي دي سي ان سي دي اي. combien d'élèves il y a dans la classe، دي apostrophe يعني يوجد كام تلميذ في الفصل. d'élèves لان هنا دي اولها فويل. ce CD A A L، السي دي ده بتاعها A A L. on regarde le film à la télévision، احنا بنشاهد الفيلم بالتلفزيون، وناخد بالنا ان ايه بتتعامل معامله ايه، ان بتتعامل معامله ايه وال، تمام. طيب توت لا فامي يعني ال، ماشي على طول. ال هنعامل لا فامي بمعامله ال، فهتبقى ال فا الكسندري وده فيرب الي. لو ستيلو روج ايتاكي، القلم الازرق بتاع مين، ماشي او تبع مين. dans mon lycée جوه الليسي بتاعتي il n'y a pas de gymnase de ليه de، لان الجمله هنا في حاله النفي عندنا ان apostrophe وبا بيجي وراها de او دي apostrophe. je n'ai pas de lunettes، نفس الكلام، ما عنديش نظارات، وهنا de علشان الجمله هنا في النفي.
on marche avec les pieds. احنا بنمشي برجلينا. au lycée في الليسي il y a un gymnase. يعني في الليسي يوجد جيمناز. qui est cette trousse؟ المقلمة دي بتاعت مين؟ هنا لوي il s'appelle مارتن. هو ده ضمير تأكيدي، ودي أخدنا طبعا الضمائر التأكيدية. لوي يعني هو اسمه مارتن. عندنا كمان ما مير les yeux noirs. وفي هنا جرام مير et روس. ما جرام مير روس يعني روسية. ما جرام مير روس يعني جدتي روسية. il arrive au lycée à 7h30. هو بيوصل الليسي الساعة 7:30. ومع جرام مير بلوند يعني الجرام مير او جدتي بتكون شقراء، طبعا صفه فيمينا علشان الجرام مير فيمينا. والليزيليف فون او ليسي يعني الاولاد بيروحوا الليسي، طبعا ده فارب الي. في كمان عندنا هنا اون فاكونس جو في على مير يعني في الاجازات بروح البحر. لا ليه؟ لان مير ده مفرد مؤنث. ليزيليف اريف ا ليكول ا 7h30. طبعا عندنا بيجي قبل الساعه. نو مانجون دو جاتو احنا بناكل جاتو. جي مال او فونتر عندي وجع في المعده او في البطن. اون فا à la bibliothèque رايحين البيبليوتيك. مون بير اي بران يعني بابايا اسمر. هنا كومون اي تا كلاس بطلب منك انك توصف لي الفصل بتاعك، فبقول لك كومون اي تا كلاس الفصل بتاعك عامل ازاي. تمام. زوي ام سون امي. ليه اخترنا صا؟ لان امي هنا اولها ومفروض ان هي تبقى صا، ولكن عشان هنا اولها بنختار صا. كالور il arrive à l'école. هو بيوصل المدرسة الساعة كام؟ كال دي بتيجي مع الأور. هنا موا ده ضمير طبعا تأكيدي. موا جو مابيل عادل. موا أنا اسمي عادل. طبعا لما بيكون عندك إيميل بتعمل إيه؟ بترد. هنا زي هنا سهل جدا. لو كتب لك هنا سالو هتكتب هنا سالو. لو كتب لك بونجور هتكتب هنا بونجور. سالو سالو. À quelle heure tu vas aller au lycée؟ بتروح الليسي الساعة كام؟ Je vais au lycée à 7h. أنا بروح الليسي الساعة 7. Quelle matière tu as jeudi؟ أنت عندك المفروض هنا في كلمة لو بس يعني لو بس نسوها. يعني أنت عندك مواد دراسية إيه يوم الخميس؟ le jeudi j'ai français maths et sciences. عندي فرنساوي وماس وعلوم. برضو هنا سالو سالو. dans mon lycée il y a un self. إتوا في الليسي بتاعتي فيها سيلف يعني فيها فود كورت. اتوا وانت دون مون ليسي. انا كتبت هنا دون مون ليسي il n'y a pas un self. ما فيش عندي سيلف او جي او il y a un self. ماشي. طيب السؤال اللي بعد كده كاسكو tu fais dans la cour de récré؟ انت بتعمل ايه في البريك؟ انا كتبت هنا je joue avec mes amis بلعب مع اصحابي، او je parle avec mes amis او بتكلم مع اصحابي. ممكن كده وممكن كده. عندنا هنا سالو سالو. tu as combien de sœurs؟ عندك كام اخت؟ j'ai une sœur. عندي اخت واحده. او ممكن تقول j'ai deux sœurs زي ما انت عايز. comment elle s'appelle؟ اسميهم ايه؟ elle s'appelle نوها. لو هو جمع هتقول elle s'appelle وتزود انت مثلا نوها ايه منى. تمام. نفس الكلام هنا سالو سالو. quel jour tu as congé en Égypte؟ انت عندك اجازه كام يوم في مصر؟ انا عندي لو فوندردي. او ايه هي كال جور ايام ايه؟ لو فوندردي لو سامدي يوم الجمعه والسبت. او تو فا لو ويك اند. بتروح فين الويك اند؟ جو في او كلوب لو ويك اند. بروح النادي في الويك اند. سالو. ا كال اور تو فا او ليسي؟ انت بتروح الليسي الساعه كام؟ جو في او ليسي ا 7h30. كاسكو تو في او سي دي اي؟ ممكن تقول مثلا جو لي ان رومان يعني انا بقرا روايه. طبعا ممكن تكتب اي حاجه من وجهه نظرك شايف انها صح. هنا مطلوب منك انك تكتب من 15 ل 20 جمله باستخدام الادوات اللي قدامك. طبعا ده موضوع ده يرجع ليك انت، المهم تكتب ايه الحروف صح. بس احب ان انا اقرا لك العناوين الرئيسيه. بارل دو تي جو سكولير. اتكلم على ميولك المدرسيه. كاسكو تو ام؟ بتحب ايه؟ ايه كاسكو تو نام با؟ وما بتحبش ايه؟ ماتيير سكولير مواد دراسيه. اكتيفيتي سكولير انشطه دراسيه. هنا كده راكونت تا جورني سكولير اتامير. اتكلم على يومك الدراسي لمامتك او احكي لمامتك. كور الحصص. واكتيفيتي سكولير انشطه مدرسيه. هنا بريزونت تون بير يعني اتكلم على باباك او قدم باباك. اج سنه. كاركتير شخصيته. بارل دو تيز اكتيفيتي بريفيري لو فوندردي. اتكلم على الانشطه المفضله بتاعتك يوم الجمعه. سبور يعني الرياضه. والفيتمون الملابس.
décris ta classe اوصف فصلك. objet أدوات. nombre d'élèves وعدد التلاميذ. décris le CDE de ton lycée يعني اوصف سنتر المعلومات والوثائق في المدرسة بتاعتك. الأوبجي الأدوات والأكتيفيتي والأنشطة اللي ممكن تتعمل فيه. وبس كده احنا ولله الحمد خلصنا التوجيه، وده مهم جدا علشانكم. يا ريت يا جماعه تراجعوه كويس وتركزوا فيه كويس، لان اكيد الامتحان ما بيجيش يعني غير منه. ده لازم يعني ان هو فيه طبعا تنوع زي ما احنا شفنا كده، تنوع في الشوازي وتنوع في الجرامير. اتمنى يا رب اكون فدتكم الترم ده، وان شاء الله باذن الله نكمل مع بعض السنه اللي جايه، تكونوا كلكم كده في تانية ثانوي وناجحين ومتالقين وفي احسن حال يا رب. اتمنى يا جماعه اكون فدتكم. كل اللي طالباه منكم ان انتوا تشيروا التوجيه علشان الناس تستفيد، زمايلكم ان شاء الله يستفيدوا باذن الله. واشوفكم على الف خير واقول لكم au revoir. باي باي.